مرحبا بعشاق القصة المصورة الأسطورية مانجا ون بيس، قصة الأسرار والغموض والإثارة والحماس. أهلا بكم في قناة أو سفينة المغامرات التي تجمع كل الأجناس والأعراق هنا. عنوان هذا الموضوع الممتع مراجعة عامة لأحداث الفصل الجديد 1043 من مانجا ون بيس. في العادة يا أصدقائي أراجع معكم مراجعة عامة للتسريبات الكاملة كل خميس، وأترك التفاصيل للفصل في الجمعة. ولأن التسريبات الكاملة لم تصدر هذا الأسبوع، لكن هناك ترجمة نشرها عبد الله سام تقريبا مثل لنقول 90% من أحداث الفصل، وسأمر عليها جميعا. والآن دعوني نبدأ. والله هذا الأسبوع يا النكمة ليس أسبوع الجنون في مانجا ون بيس فقط، بل ليلة البارحة لم أنشر لكم أي مقطع لأنني كنت في مباراة عظيمة انتصر فيها النادي الملكي، وجن جنوني في المقهى أكثر من جنون كيدو، بل جن جنون بنزيما. المهم نبدأ الآن بالترجمة. مومو يقول كأنه انصدم: لا أستطيع سماع صوت لوفي بعد الآن. ويقول الراوي أودا قبة الجمجمة الفائز في معركة السطح كيدو ملك الوحوش. كيدو يخاطب رئيس سيبي زيرو: فعلت هذا وأنت تعلم ماذا سيحدث. نفهم من هذا يا النكمة أن صوت لوفي اختفى، واختفاء الصوت في قصة ون بيس يساوي هزيمة أو موت الشخصية. سأرجع بكم للوراء لأرك جزيرة السماء. الفتاة أيسا شعرت بهزيمة الكاهن من سانجي، وهذا يسمى حس المنطرة. هذه المهارة يا النكمة منذ أن ولدت أيسا وهبت مهارة للإحساس بالناس من بعيد تسمى المنطرة كما علمنا في الأراك. والمنطرة عند سكان سكيبيا هي قدرة السمع، أو ما يسمى عند سكان البحار الأربعة في الأرض هاكي الملاحظة أو التنبؤ، نفس المصطلح. روجر كما قال رايلي عنه في أرخبيل الشابوندي استطاع سماع صوت الكون، بمعنى صوت الطبيعة كلها. فهاكي الملاحظة أو ما يسمى بالتنبؤ أو المنطرة هي قدرة تجعلك تشعر بعدوك أو حتى مكان الحيوانات وعددهم كما رأينا. وعندما تطوره أي هاكي الملاحظة والتنبؤ تصل للمستقبل كما قال المجنون بيجي. لكن حس المنطرة قدرة لنقول تفوق هاكي الملاحظة، ومن أتقنها جيدا هو روجر، ثم حتى أودين ولوفي وأيسا ولدوا بها. باختصار هناك هاكي ملاحظة ومنطرة مستوى عالي من هاكي الملاحظة. وقال الراوي أي أودا بأن الفائز هو كيدو. إذن فلوفي تجرع مرارة الهزائم من كيدو 4 مرات، وهذا شيء طبيعي عندما نربط كيدو بكلام الراوي في أول ظهوره، ذلك الكلام الأسطوري عندما ظهر كيدو في جزيرة السماء ويريد الانتحار. من يركز في ذلك الكلام سيقول كيدو مستحيل أن يهزم. وكيدو يخاطب قائد سيبي زيرو، قال له: فعلك أو تدخلك أنت تعلم جيدا عاقبته. وقد نشرت لكم قبل صور الفصل 1043 كيدو جلد ذلك الشخص من قائد سيبي زيرو. الساموراي يقولون: كاواماتسو سان السقف ينهار، يقولون ذلك الكلام للكابا كاواماتسو. وكاواماتسو يقول لهم للساموراي: لا يزال لدينا الآلاف من رفاقنا في هذه القلعة، الحلفاء بشكل عام، المينك والساموراي وغيرهم. نحن بلا ماء، كلام كاواماتسو الآن، نحن بلا ماء عند هذا الارتفاع، مما يعني أنه لا يوجد شيء يمكننا فعله حيال هذه النار، بمعنى يحتاج للماء لإخماد الحرائق. الجميع أطلب منكم جميعا مغادرة هذا المكان، ليس هناك أدنى شرف في أن تحترق حتى الموت. الساموراي يقولون: ناني ماذا؟ والجيفترز: سيد كيدو. أين زعيمكم؟ اجعل مومونوسكي يعلن استسلام كامل. كملخص يا أصدقائي، طبعا القلعة تنهار بسبب النيران كما نعلم، والحرب
من سببت حتى بانهيار القلعة. ويبدو أن الساموراي تشعر أنهم بدأوا يستسلمون للنار، وقال لهم الكابا كواماتسو يجب أن تنجوا بحياتكم جميعا. يخاطب طبعا الساموراي والمينك وغيرهم لأن حياتهم أهم من الشرف، بل يخاطب الساموراي لأن دائما هناك لديهم علاقة بالعار دائما والشرف. وقد شرحت لكم كلام الكابا سابقا عن السيبوكو وغير ذلك. فكيدو كما رأينا في الصور ظن لوفي ميت وتركه وجلد قائد السيبيزورو لأنه يتدخل، ثم تحول لهيئة التنين وبدأ بنفث النيران على الساموراي. وكيدو يقول للساموراي أين زاعمكم، يقصد مومونوسكي، ويطلب منهم أي من حلفاء لوفي أن يقولوا لمومو أن يستسلم وإلا سأجلد الكل. فاستسلام مومو يا أصدقائي يعني انتهاء الحرب، لأن مومو يمثل الشوغن الشرعي لبلاد وانو، هو من يحفز الساموراي. قال لهم توقفوا سيتوقفوا لأنه رئيسهم الشرعي. قبعة القش لوفي مات، هذا هو كلام كيدو. أولئك الذين ما زالوا يرغبون في معارضتي سموا أنفسكم، أين أنتم؟ اظهروا. والجيفترز سعداء، رائع، إنه نصر كيدو الكامل. والساموراي يقولون مستحيل، فتى القش. ولو يقول صوت قبعة القش اختفى. وكيد يقول يبدو أنه كان مجرد أمل كاذب. ولو يقول إذن هذا هو واقعنا، ليس لدي القوة الكافية لتحمله. وقال كيدو للجميع بأن لوفي قد مات. ويعلن كيدو التحدي للذين لا يزالون يريدون معارضته رغم هزيمة لوفي. وأتباع كيدو سعداء بفوز قائدهم كيدو، أما الساموراي مصدومين لهزيمة لوفي، وحتى لو أحس باختفاء صوت لوفي مثل مومونوسكي. وقال كيد يبدو أنه كان مجرد أمل كاذب. فكيد بداية يا أصدقائي وضع أمله في انتصار لوفي على كيدو، لهذا عمل كل ما في جعبته لإبعاد البيج مام من التدخل في معركة لوفي، كأنه وضع الأمل في لوفي، فهو يعلم في قرارات نفسه أنه ليس ندا لكيدو أي كيد. لهذا قال يبدو أنه كان مجرد أمل كاذب. وقال له إذن هذا هو واقعنا، فكيدو أسطوري، لا نستطيع قتال هذا الوحش. ويعتقد لو أنه لا يملك أي قوة لقتال كيدو مع كيد والآخرين، لأنهم قدموا جميع أوراقهم ضد البيج مام، يحتاجون للعلاج والراحة. يا له من فصل عظيم يا أصدقائي. جن جنون أودا فقط توقعات الجميع تقريبا سابقا 70% ظنوا أن لوفي لن يهزم مرة أخرى، وها أودا يصدم فانز لوفي أن كيدو وحش ولا يقارن. سأكمل لكم المراجعة العامة في مقاطع قادمة يا أصدقائي لكي لا يطول المقطع، وإلى الموعد إن شاء الله. وشاركوني أفكاركم في التعليقات، وطبعا أجيب على التعليقات عندما أتفرغ. سينرى.